فصلت الدم اقصى رام الله يا فعكة والقدس خليل وغزة وفي حيفا ليا ذكرى وفي نابلس الف قصة انا وجعك فيا علم حسيت اوجع بدالك خسران اللي بنقدم لكم البطل الفلسطيني عبد الله. عامل ايه يا عبد الله؟ الحمد لله. الحمد لله. احسن دلوقتي؟ الحمد لله كتير احسن. الحمد لله. طب احكي لنا ايه اللي حصل؟ اللي حصل كنا في تل الهوى، اليهود اتصلوا علينا ونزحنا عن صراط، وفي مدرسه الوكاله قعدنا اجتمعنا انا واخوتي واولاد عمي وقرايبي واصحابي، قعدنا نعمل اكل على النار، شعلنا النار. فش بعد شويه الصاروخ كصفنا بسرعه وكلهم استشهدوا، ماتوا استشهدوا ما عدا انا ضنيتني. بدي اقف اروح اشرد ما قدرتش، وقعت على الارض ورجلي كان بدها تنبتر وانا قاعد، العضلات والعظم كله كان مرمي على الارض، كان طرشق الارض مفتفت فتفت. مسكت رجلي هيك عشان ما تفلتش مني، ما تنبترش تنقطعش. اسحب رحت صح اخويا نشرد انا وياه، لقيته مستشهد، وجت الهوايه هي في راسه، اخذت دمه وحطته في ايدي وبعدين اغمى علي. فيش تاني يوم بلقى بطني كله غرز وعمل فيه عمليه، ورجلي عمل عمليه فيها وحطت ابلتين، والدكاتره في بالمستشفى بيقول له يا ابويا انا رجلي بدها تنبتر كل المستشفى بتقول لابويا رجلي بدها تنبتر. امي قالت لهم لا تبتروش رجله، اعطوه فرصه عشان ايش يضل رجله، وعبد ما تطلع لنا محاوله على مصر يا على الابله الثانيه. طب انت دلوقتي حاسس ان انت احسن ولا لسه موجوع؟ لا احسن كتير. احسن. طب قول لي يا عبد الله، انت ان شاء الله كده لما تبقى احسن كده وتبقى احسن من الاول كمان، ناوي تعمل ايه؟ ناوي ارجع غزه ارض تاني. ماشي، بس المرة دي أنا اللي هاجي أزورك في فلسطين. هفتح لي كل أبواب فلسطين كلها. طب أنت قول لي نفسك في إيه تاني؟ نفسي قول لي كل اللي أنت نفسك فيه. نفسي أحضن الرئيس وأبوسه. اهلا بك يا عبد الله، والحمد لله على السلامه. الله يسلمك. انت وكل اللي اتصاب وكل اتاذى يعني، والشهداء عند ربنا سبحانه وتعالى ان شاء الله. لكن انت لسه صغير والدنيا لسه قدامك، وهتشوف كتير، هتشوف كتير حلو ان شاء الله، هتشوف كتير حلو. ودايما في حياه الناس والشعوب ايام بتبقى صعبه، لو الناس صبرت واستحملت واشتغلت واجتهدت وقبل ده كله يعني اعتمدت على الله سبحانه وتعالى وصدقت ان ربنا سبحانه وتعالى قادر على الدعم وعلى النصر، قادر، ربنا قادر يعمل المستحيل كله. اسمح لك أسلم عليك. جمهور وحيلقي ضباب سنين وتعودي تاني شابة وعد الحر دين، نزرع نحصد محبة وتعيش في أعلى قبة، وبقية يا فلسطين وبقية يا فلسطين. أنا قلبي سايبه عندك في شوارع
ونهاية الحداد ونهاية الحداد. أنا قلبي سايبه عندك في شوارعك والبلاد، هتزول الغربة.